اللهم كما نجيت موسى من فرعون وجنوده بمعجزتك وقدرتك نجنا مما نخاف نجنا مما نخاف. اللهم نجنا من شر خلقك ومن الظالمين والفاسدين والحاسدين وأذنابهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم كما نجيت موسى من فرعون وجنوده بمعجزتك وقدرتك نجنا مما نخاف نجنا مما نخاف. اللهم نجنا من شر خلقك ومن الظالمين والفاسدين والحاسدين وأذنابهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم كما نجيت موسى من فرعون وجنوده بمعجزتك وقدرتك نجنا مما نخاف نجنا مما نخاف. اللهم نجنا من شر خلقك ومن الظالمين والفاسدين والحاسدين وأذنابهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم كما نجيت موسى من فرعون وجنوده بمعجزتك وقدرتك نجنا مما نخاف نجنا مما نخاف. اللهم نجنا من شر خلقك ومن الظالمين والفاسدين والحاسدين وأذنابهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم كما نجيت موسى من فرعون وجنوده بمعجزتك وقدرتك نجنا مما نخاف نجنا مما نخاف. اللهم نجنا من شر خلقك ومن الظالمين والفاسدين والحاسدين وأذنابهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم كما نجيت موسى من فرعون وجنوده بمعجزتك وقدرتك نجنا مما نخاف نجنا مما نخاف. اللهم نجنا من شر خلقك ومن الظالمين والفاسدين والحاسدين وأذنابهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم كما نجيت موسى من فرعون وجنوده بمعجزتك وقدرتك نجنا مما نخاف نجنا مما نخاف. اللهم نجنا من شر خلقك
ومن الظالمين والفاسدين والحاسدين وأذنابهم برحمتك يا أرحم الراحمين.